سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم غنشارك معكم فيديو spécial. هنا يلا وقفنا في هذا ال station هذا، غادي ان شاء الله لاكادير، الله يوصلنا بخير وعلى خير. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم. هنا وقفنا فطرنا، جلسنا نستريحوا واحد شوية بحكم الدراري الصغار جبناهم معنا، بغاو يفطروا، بغاو يشربوا الماء، شحال من حاجة. وهذا ما كان البنات، نتوما كتشوفوا معنا حنا وصلنا لل station هذا. ال station هنا كذا عندك. صافي نطلعوا نطلعوا ها نطلعوا. الشجر، الطبيعة زوينة هنا، سبحان الله العظيم. مع الصباح بكري، الصباح بكري كيكون الجو غزال، كيكون زوين. انا كي كتشوفوا كنستريحوا هنا في البلاصة هادي. ايوا خليكم معنا حتى توصلوا ان شاء الله. هناك ندخلو، هذا هو الباب. كما كتشوفوا معنا كندخلوا مع الباب، كنلقاو الصالون. ها هو الصالون. الصالون كما كتشوفوا معايا. شي اخر كده. هنا تشاهدوا معايا هذا ال séjour، هذا الباب اللي دخلنا كنتو تشوفوا معايا ال séjour. بالنسبة للاثمنه مناسبة. هنا كنمشيو هنا كاين بيت النعاس. هنا ناس راجلي تيفيق ان شاء الله، وديك الساعات غادي نوريكم. هنا حاشاك الطواليت، هنا الطواليت ديالنا. هذا هادي الدار. شوفوا جينا من البحر، شحال ديال الصابون صبنا اليوم، شحال ديال الصابون صبنا اليوم، حوايج ديال البحر. هنا كيف تشوفوا ما تديوش على هاد القرباله هادي. هنا كوزينه. شفتوا كوزينه مزيان، espace ديالها كبيرة. séjour وهذا ما كنشدكش شدكش. ديريها تحت. كتشوفوا كوزينه الماعن لقيناهم هنا، الماعن كلهم هنا اللي بغيتي كاينه. الطاجين ديالنا هو هذا، نشاركو معكم الطاجين هو هذا. يلا غادي ان شاء الله نتعشاو. هنا هذا مكان البنات، بيت ناس تيفيق راجلي نشاركو معكم. هذا بيت الناس تتشوفوا معايا، هذا بيت الناس، هذا بلاكار ها هو. ما تديوش على هاد الروينه هادي اللي هنا، هادو بونجات كينعسوا لهم الدراري. هذا بلاكار فين نديروا الحوايج. هادي ناموسيه، دي ناموسيه. دي ناموسيه كما كتشوفوا معايا. هادي الكونه، حوايجنا كاع مرونين. هنا كاين السرجم اللي en face على قاع الدار تما. هذا مكان بيت كبير الصراحة زوين كبير كما كتشوفوا معايا. الدار صراحة كبيرة. وهذا مكان.